السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة جميلة ولينا. كما راكم تشوفوا هذا ليزار تاع drap de bébé مخدوم ب les fleurs. لو يوالم للذراري يوالم البنات، الشمع تاعو بزاف شابه، عنده وساده طويلة، عنده تقليبه تاعو ثاني بزاف شابه. راكم